السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غنديرو مجموعه من التمارين مع الكوريجي ديالهم بالنسبه للموديول ديال تريتمون دو سالير. اما بالنسبه للكور فانا ديجا كنت حطيته في القناه، غادي تلقاو لو لين ديال لو كور في الديسكريبسيون. Donc l'exercice الاولاني على هذا الشكل: Monsieur Khalid, marié et père de deux enfants de moins de 27 ans, a été embauché par l'entreprise Sopec le 1/1/2001. Au titre du mois de novembre 2016, son salaire est composé des éléments suivants. Le salaire ديالو هامناش متكون، عندنا لي زور نورمال، عاطينا شحال من ساعة خدم والثمن ديال الساعة، لي زور سوبلومونتير يعني عاطينا شنو هما الساعات اللي زاد، وعاطيونا حتى لو طو دو ماجوراسيون يعني بلا ما نحتاجو حنا نحدوه. دونك لو بريم دونسيانتي ما عطاوهش لينا، يعني حنا اللي خاصنا نحسبو شحال خدم في هاد الشركة، لي زانديمنيتي، prime de rendement et les avantages. Donc, le 10 novembre 2016, Monsieur Khalid a reçu 1000 dirhams à titre d'avance en espèces. L'employeur a retenu une somme de 1500 dirhams à titre d'opposition, dont 300 dirhams d'intérêt pour le remboursement d'un emprunt contracté par Monsieur Khalid pour l'acquisition d'un logement économique. Donc, enfin, Monsieur Khalid cotise une assurance retraite complémentaire pour 4,5%. Cette assurance retraite complémentaire فهي CIMR هي اللي كنا شفنا في لو كور، هما حدوا لنا لو طو شحال. Donc le travail à faire: déterminer le salaire brut global de Monsieur Khalid, calculer le salaire net de Monsieur Khalid. وآخر حاجة on va présenter son bulletin de paie pour le mois de novembre 2016. Donc إلا لاحظتوا بلي عندنا جميع المعطيات، يعني كلشي قدامنا، فقط غناخدو لي فورمول اللي شفنا في لو كور وغنبداو نعوضو. حاجة وحدة اللي ما عندناش اللي ما عارفينهاش هو هاد البريم دونسيانتي. البريم دونسيانتي ساهل باش نحدوه، يعني هاد البريم دونسيانتي شنو كيعنيو به؟ يعني شحال من سنة خدم في هاد الشركة. دونك كنشوفو السنة الحالية اللي حنا فيها، يعني هي هادي 2016، كنقصو منها سنة اللي دخل اولا اللي بدا فيها الخدمة معاهم. دونك 2016 ناقص 2001 كتعطينا 15، دونك خدم معاهم 15 سنة. اوكي، هذه هي الطريقة باش كنحسبو لو بريم دونسيانتي دائما. دونك ندوزو دابا للتصحيح. دونك السؤال الاول قالوا لنا نحسبوا لو سالير بروت جلوبال. دونك قبل ما كنحسبوا لو سالير بروت جلوبال تكون كلكو زيليمون. هو لو سالير دو باز، يعني اول حاجه غنديرو غنحسبوا لو سالير دو باز. القاعده ديجا كنت عطيتها: لو سالير دو باز هو لو نومبر دور نورمال فوا لو طو اورير نورمال. لو نومبر دور نورمال عندنا في داك الطابلو 195 درهم، 195 ساعه كنضربوها في 30 درهم، يعني الثمن ديال الساعه هو لو طو اورير نورمال. عطاتنا 5850 درهم. دونك هاد 5850 درهم هو لو سالير دو باز. لي زور سوبليمونتير القاعده ديالو كتقول هو لو نومبر دور سوبليمونتير فوا لو طو اورير سوبليمونتير. بالنسبه لو نومبر دور سوبليمونتير حنا ديجا عارفيننا، الا لاحظتوا هنا عندنا جوج، اصلا في الجدول عندنا جوج معطيات، عندنا خدم زاد 10 ديال السوايع وزاد 15 ساعه. دونك غنحسبوا كل وحده بوحدها. الوغ قبل ما كنحسبوا هاد لور سوبليمونتير كيحسنا نحسبوا اولا لو طو اورير سوبليمونتير. القاعده ديالو هو هذا. دونك لو طو اورير نورمال اللي هي 30 درهم كنضربوها في واحد زائد لو طو دو ماجوراسيون. بالنسبه لو طو دو ماجوراسيون الا لاحظتوا في الجدول ديال التمرين عاطينا بلي 10 ديال السوايع ماجوري ا 25%. دونك ها هي 25%. دونك صافي كنعوض وكنحسب، وهذا اللي كيخرج لينا يعني لو توتال اللي خرج لينا كنعوضوه هنايا وكنحسبو. دونك نفس الطريقه بالنسبه لو طو اورير سوبليمونتير 2. ندوزو دابا البريم دونسيانتي. الوغ الا لاحظتوا في البريم دونسيانتي كانوا كاتبين لنا ا ديتيرميني، يعني ما حدوش لينا. دونك حنا منين كنا حسبناها لقينا بلي السيد خدم 15 عام. دونك القاعده ديال لو بريم دونسيانتي هو لو سالير دو باز بلس اور سوبليمونتير فوا لو طو. دونك كنعوضو بالنسبه لهاد لو طو منين جبناه لو كور راني عاطيه واحد الطابلو، يعني الا خدم اكثر من 12 عام فكياخد 15%. ها هي عوضتها هنايا.
صافي هاد prime de rendement عندنا على شكل معطيات les indemnités ou les avantages. دونك دابا ممكن أننا نحسبو le salaire brut global أولا SBG. Donc le SBG هو le salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les avantages plus les indemnités. Donc غير كنعوضو salaire de base ها هو les heures supplémentaires عندي جوج هذا وهذا ها أنا حطيتهم عوض. Les primes عندي le prime d'ancienneté 1035 زائد le prime de rendement 300 dirhams plus les avantages أولا plus les indemnités اللي هما 350 les avantages 1150 درهم. دونك إلا لاحظتو هادشي كامل عندنا في l'exercice معطيات فقط غير كنعوضو كنحسبو يعني جد ساهل. ندوزو للسؤال الثاني اللي هو calculer le salaire net. دونك أول حاجة غادي نحسبو هو le salaire brut imposable. القاعدة ديالته هي ال SPG ناقص les éléments justifiés. بالنسبة les éléments justifiés في هاد les exercices هما les indemnités de déplacement justifiées. إلا لاحظتو راه تحتها واحد الكلمة justifiée دونك هي اللي غنخدمو بها هنايا. le salaire net imposable هو ال SBI ناقص les éléments déductibles. دونك SBI هو هذا 9385 بالنسبة les éléments déductibles هما هادو. دونك كنشدو les éléments déductibles عندنا la CNSS, l'AMO, IPE, les frais professionnels, CMR و اللوجمون. دونك la CNSS القاعدة ديالو كتقول هو ال SBI fois le temps. دونك حنا ال SBI عندنا هو هذا كنضربوه في le temps ديال la CNSS 4.48%. هاد لي طو ما عاطينهمش لينا هادو تيكون عاطيهم ليكم لو بروف في لو كور يعني تتبقاو ديما تستعملوهم. الا لاحظتو هنا خرجت ليا 9385 مضروبه في 4.48% خرجت ليا 406.83 وحنا في البلافون ديال لا سينيسيس ما خاصوش يفوت لنا 268.80. دونك فاش كيفوت لنا هاد العدد كنحطو حنا 268.80 كنحطو البلافون دونك غنستعملو هاد البلافون. نفس الشيء بالنسبة لامو لي بي او فقط غير القاعدة وكنعوضو. بالنسبة للسي ام ار هذا 4.5 كيكونوا عاطينها لنا في ليكزارسيس. دونك هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كيعطيونا في ليكزارسيس على شكل معطيات هي وهاد اللوجمون. دونك انا جمعت هنا هادو كاملين جمعتهم عطاتني 4860.05 هما لي زيليمون ديدكتيبل باش حسبت لو سالير نيت امبوزابل. دونك دابا ندوزو ليير بروت. ليير بروت هو الاس ان اي فوا لو طو ناقص لا سوم ا ديدوير اس ان اي. ها هي غير عوض بالنسبه لو طو لا سوم فلو طابلو اللي كنت عطيتكم في لو كور يعني اللي مازال ما شافش لو كور يرجع يشوف لو كور هو الاولاني ويشوف الدرس مناش متكون من بعد غيخدم التمرين بسهوله جدا راه ساهل بزاف راه غير كنعوضو صافي نفس القواعد ما كيتغيروش. دونك ليير نيت هو ليير بروت ناقص لي ديدكسيون سور امبو. بالنسبه لي ديدكسيون سور امبو عندنا واي راه قالك ماريي اي دو زونفون يعني ماريي يعني لا فام واحد deux enfants plus 2 هي 3 personnes donc 3 fois 30 dirhams هاد 30 dirhams ديما كتبقى. دابا نقدروا نحسبوا لو سالير نيت. دونك لو سالير نيت هو الاس بي جي ناقص لا سي ان اس اس بلس سي ام ار بلس لامو بلس لي بي او بلس لير نيت بلس لافونس بلس لوبوزيسيون. دونك صافي كناخدو غير المعطيات وداكشي اللي حسبناه كنعوضو وكنحسبو بهاد الطريقه. ندوزو دابا للسؤال الاخير اللي هو لو بولتان دو بي. لو بولتان دو بي تيكون عندنا على هاد الشكل فقط. دابا شنو غنديرو باش كنعمروه يعني المعطيات كنجيبوهم من التمرين وداكشي اللي خرج لينا كنحطوه. بالنسبه لهنايا هاد سالير دو باز مثلا هنا في لاباز يعني شحال من ساعه عندنا 195 ساعه لو طو هو 30 درهم. عندك من لو سالير دو باز حتى لي زافونتاج هادو سو سون دي غان يعني لو ريزولطا ديالهم كنعمروه هنا في لي غان. اما هاد 00 راه غير لا فيرغول يعني فيرغول زيرو ما كاينه حتى شي حاجه من ورا الفاصله. اما بالنسبه لهاد سينستيس امو وانتي هابطه حتى لتحت لوبوزيسيون هادو سو سون دي روتوني كنحطوهم هنا صافي. من بعد كنجمعوا هادشي كامل ها شحال خرج لينا كنجمعوا هادو كنحطوا التوتال هنايا صافي. ابري كيفاش لقينا هاد لو سالير نيت هو هاد لي غان ناقص لي روتوني. دونك الا لاحظتوا في التمرين كاع المعطيات عطاوهم لينا في ليكزارسيس حنا فقط خاصنا نكونوا حافظين القواعد وعارفين القواعد كيبقى لنا غير نعوضوا.
هذا بالنسبة للإكزارسيس الثاني، ما كنظنش فيه شي بياج، يعني جميع المعطيات قدامنا، غير غنخدمو ليكزارسيس كيف ما هو وصافي. دونك ما كاين حتى شي بياج اللي غادي نشرحو ليكم ولا نوريه ليكم، فقط القواعد اللي عندكم في لو كور حطوهم وعوضوهم بهاد لي بخي اللي عندكم هنا اولا بهاد المعطيات اللي عندكم هنايا. بالنسبة للإكزارسيس 3 عطاونا في المعطيات ان اكستري دو بولتان دو بي، يعني عطاونا جاونا من الاخر، عطاونا لو بولتان دو بي. حنا من هاد لو بولتان دو بي قالك كومبليتي لو بولتان دو بي، يعني خاصنا نكملوه، يعني من هاد لو بولتان دو بي خاصنا نعرفو شنو هو لو سالير نيت. دونك نشوفو حنا هاد لو بولتان دو بي نقراه نشوف شنو هما المعطيات اللي عطاونا. دونك بالنسبة لو سالير دو باز عطاونا غير لا باز، يعني عطاونا غير شحال من ساعة تيخدم 204، ما عطاوناش الثمن ديال الساعة هنايا، يعني خاصنا نعرفوه. بالنسبة لي زور سوبليمونتير عطاونا لي زور سوبليمونتير الأولانيين 20 ساعة ماجوري ا 25%، يعني هذا لو طو دو ماجوراسيون، هو حنا اللي خاصنا نلقاو. بالنسبة لي زور سوبليمونتير عطاونا 15 ساعة ماجوري ا 50%، وهنا عطاونا لو ريزولطا ديالها شحال، يعني 450 درهم. يعني حنا دابا من هاد لي زور سوبليمونتير 50%، من هاد 450 درهم غنلقاو هاد الشي الفوقاني. غير عقلوا على هاد الكلمة من بعد راه غنوريكم كيفاش. هنا بالنسبة للبريم دونسيانتي حتى هو اديتيرميني، ما عطاوهش لينا، ولكن هذا حالو ساهل. لو بريم دونسيانتي كيف ما قلت لكم كنشدو لا دات ديال لو بولتان دو بي اللي هي 2016، كنقصوها من لا دات دومبوش اللي هي هذه 2090، وغنعرفو شحال من سنة خدم ديك الساعة، ممكن اننا نحسبو هاد الريزولطا. سي بون، دونك الا عرفنا هادو غنعرفو الشي لاخر. اهم حاجة هما هاد جوج، لو سالير دو باز و لي زور سوبليمونتير ديال 25%، اولا بالاحرى اهم حاجه اننا نعرفوا هاد لو سالير دو باز شحال، يعني نعرفوا لو طو اورير نورمال هنا شحال الثمن ديال الساعه. دونك ندوزو دابا للكوريجي. دونك في الكوريجي اول حاجه انا هنا كتبت لكم بالديتاي. دونك pour calculer le salaire de base on doit d'abord savoir le taux horaire normal، يعني خاصنا ضروري نعرفوا هاد لو طو اورير نورمال، هو اهم حاجه. دونك اون شنو عندنا في المعطيات اللي قلت لكم قبيله، لي زور سوبليمونتير، ها هي القاعده ديالو. هنا شنو كنديرو كنعوضو هنا لي زور سوبليمونتير هادي ماجوري ا 50%، دونك حنا عندنا كتساوي 450 درهم، هادي عطاوها لنا في المعطيات. نومبر دور سوبليمونتير ديالها هو 15 ساعه، دونك الحاجه الوحيده اللي ما عطاوناش هو لو طو اورير سوبليمونتير. دونك حنا غير من هاد القاعده غنعرفو هادي. دونك هنا لو طو اورير سوبليمونتير هو 450 مقسومه على 15 ساعه، دونك هنا كنخدمو المات، قلبنا. دونك عطاتني 30 درهم. وعندنا لو طو اورير سوبليمونتير، دونك هو لو طو اورير نورمال فوا واحد زائد لو طو دو ماجوراسيون. دونك الا جينا نعوضو، احنا غنعوضو لو طو اورير سوبليمونتير هو هاد 30 اللي خرجت لنا هنايا، لو طو اورير نورمال هو علاش كنقلبو بالنسبه لواحد زائد لو طو دو ماجوراسيون، لو طو دو ماجوراسيون هو 50%.
كيف ما هنا خاصني نزيد 50% حيت هاد 450 درهم إلا رجعتو للطابلو غتلقاوها ديال اور سوبليمونتير 50%. دونك غيبقى ليا غير نعوض. ها أنا عوضت، دابا ندير المعالم بوحدهم والمجهول بوحدو. دونك لو طو أوغيغ نورمال هو 30 مقسومة على 1 زائد 50%، يعني 30 مقسومة على 1.5، دونك هي 20 درهم. إذا لو طو أوغيغ نورمال اللي نايض عليه هاد القيامة كاملة هو 20 درهم. دابا ممكن أننا نحسبو لو سالير دو باز ونحسبو الشي لاخر. دونك غيبقى لنا دابا غير نعوضو في القواعد اللي عندنا في لو كور. نومبر دور نورمال عندنا في لا باز هو 204، لو طو أوغيغ نورمال هو هذا اللي لقينا 20 درهم. بالنسبة لي زور سوبليمونتير عندنا لي زور سوبليمونتير ديال 25% هما اللي خاصنا نلقاو، هو لو نومبر دور سوبليمونتير فوا لو طو أوغيغ سوبليمونتير. دونك هو 20 ساعة مضروبة في 25 درهم. هاد 25 درهم منين جبناها؟ جبنا لو طو أوغيغ سوبليمونتير اللي القاعدة ديالو كتقول هو لو طو أوغيغ نورمال فوا 1 زائد لو طو دو ماجوراسيون. عوضنا خرجت ليا 500 درهم. لو بريم دونسيانتي كيف ما قلت لكم في ليكزارسيس، يعني بور سافوار لا دوري دونسيانتي كنديرو لاني دو بي، كنحيدو منها لا دات دومبوش اللي عندنا هي 2016 ناقص 2009، دونك 7 يعني شحال خدم هاد السيد 6 سنين. دونك حنا في الجدول عندنا بلوس، عندنا اللي تيكونوا اكثر من 7 سنين شحال بورسونتاج اولا شحال لو طو ديالهم. دونك غير كنعوض. الوغ لو سالير بروت جلوبال كنشد هادشي كامل، هاد لو سالير دو باز زائد لور سوبليمونتير زائد البريم دونسيانتي زائد داكشي اللي عندي في لو طابلو، الا عندي افونتاج الا عندي اندemnité، كلشي كنجمعو باش كنحصل على لو سالير بروت جلوبال. ندوزو دابا لو سالير بروت امبوزابل، هو اس بي جي ناقص لي زيليمون جوستيفي. اس بي جي ديجا حسبناه، اليمون جوستيفي غتلقاوه في الطابلو indemnité de déplacement اولا indemnité ديال شي حاجه حداها كلمه جوستيفي. بالنسبه لو سالير نيت امبوزابل هو اس بي اي ناقص لي زيليمون ديدكتيبل. كنحسبوا لي زيليمون ديدكتيبل كيف ما العاده. هنا الا لاحظتوا ناقصه اي بي او، علاش؟ حيت ما عندناش في الطابلو في البولتان دو بي عطينا غير لا سي ان اس اس، لامون، لي فري بروفيسيونيل و سي ام ار، وعطينا اللوجمون. دونك هادو بوحدهم اللي غنحسبوا في لي زيليمون ديدكتيبل غنجمعوهم كيف ما العاده وغنعوضو وغنلقاو الاس ام اي ليا بروت. هو فقط القاعده وغنعوضو بالمعطيات اللي عندنا. نفس الحاجه بالنسبه لليرنت. بالنسبه لهاد ديدكسيون سور امبو راه في البولتان دو بي غتلقاو بلي ماريي وعندو دو زونفون، اولا غتلقاو نومبر دو ديدكسيون 3. دونك هذا هو التمرين، يعني بالنسبه للتمرين تمرين رقم 3. دونك هذا هو لو بولتان دو بي. دونك انا ديجا لقيتو حسبت وصافي غنجي غنعوض. هنا الا لاحظتو هاد 7133 يعني هاد لو توتال ديال لي غان والاس بي جي، وهنا التوتال ديال الغوتوني. دونك كنشدو هاد لي غان ناقص لي غوتوني باش كنلقاو لو سالير. ندوزو دابا لاخر اكزرسيس في هاد لا فيديو اللي هو اكزرسيس 4. هاد المره عندنا على هاد الشكل. هنا عندنا دو زومبلويي، عندنا بشير وعندنا فريد. غير هي حنا في هاد التمرين لو travail à faire صافي غير effectuer le calcul nécessaire pour déterminer le salaire net de monsieur فريد. يعني غنحسبو لو salaire net غير ديال هاد السيد بوحدو. هنا شنو عطاونا في المعطيات؟ عطاونا لو salaire de base، عطاونا les indemnités de transport justifiées، عطاونا les avantages. دونك هنا غير في les éléments déductibles اولا les retenus خاصنا نحسبو CNSS لامون ليرنت. دونك صافي ساهل حتى هذا. دونك هنا غنجيو غنحسبو نيشان الاس بي جي. الاس بي جي شنو القاعده ديالو؟ كتقول هو لو سالير دو باز زائد لي زور سوبليمونتير زائد لي بريم زائد لي افونتاج زائد لي اندemnités.
لو سالير دو باز غتلقاوه في الطابلو عاطينا محددينولنا شحال عاطينا الثمن. بالنسبة لي زور سوبليمونتير ما عندناش في هاد ليكزارتيس. لي بريم حتى هما ما عندناش. لي زافونتاج عندنا 800. لي زانديمنيتي عندنا 1500، يعني غير من الجدول حطينا المعطيات. بالنسبة لو سالير بروت امبوزابل هو الاس بي جي ناقص لي زيليمون جوستيفي. لو سالير نيت امبوزابل هو الاس بي اي ناقص لي زيليمون ديدكتيبل. بالنسبة لي زيليمون ديدكتيبل اللي عندنا في هاد التمرين 3: لا CNSS، لامو، لي فري بروفيسيونيل. هما اللي عندنا في الطابلو، دونك هما اللي غنحسبو ما نزيدوش من عندنا. بالنسبة لليير بروت قاعدة كنعوضو يير نت حتى هو القاعدة وغادي نعوضو. دونك دابا اخر حاجة هو لو سالير نت ديال مسيو فريد، دونك حتى هو القاعدة وغنعوضو. هنا الا لاحظتو جاتنا قاعدة صغيرة حيت شحال من حاجة ما عندناش في هاد ليكزارسيس، صافي كنلغيوها ماشي ضروري. اولا ممكن تخليوها بحال مثلا هنا خليت القاعدة كاملة، جيت في البلا مثلا اور سوبليمونتير و بريم ما عنديش كندير 0 0. دونك هكذا نكون ساليت هاد لا فيديو. هذا هو اخر اكزرسيس. حاولت ما امكن انني ننوع لكم في لي زيكزارسيس باش تعرفوا لي بيج اللي تيكونوا في كل اكزرسيس. سينون راه الدرس ساهل، فقط كتحفظوا القواعد ديالكم وكتطبقوهم.